شيفروليه تراكس 2015. السيارة جاي لعنا زبون عم يشتكي من ريحة حريق بقلب السيارة، أو من ريحة الإشافمون بقلب السيارة. اللي عملناه هو حطينا سموك ماشين، فكينا الأكسجين سنسر، وصلنا السموك ماشين، فكينا الكاتاليزور عن التوربو. في عنا جاسكت كتير صغيرة تركب هون، إن شاء الله يكون بعدها. هيدي الجاسكت شغلتها تمنع الهواء يمرق، ويكون في احكام بالتسكير بين الكاتاليزور وبين التوربو. تغيرت، غيرنا الكلامب، حطينا كلامب جديد. وفر مرة كان الزبون جايب كاتاليزور، ركبنا كاتاليزور جديد وجمعنا. هذا الشغل منه صعب. لحتى تفك هيدا الكاتاليزور في عندك بس الكلامب تبع التوربو من فوق، بلغي رقم 13، هذا اللي مبين بنص الصورة، بينفك. ببعض الأوقات مضطر إنك تسخن لحتى تفكه. بتفك الأكسجين سنسر برقم 22 ملم، بينفك. وعندك هون 3 براغي 12 أو 13 ملم، بس طبعا لازم تسخن قبل ما تشيلهم. إذا ما في عندك تورش لحتى تسخن فيهم، فيك تستعمل الماجنتيك اندكشن ماشين، اللي هي ماشين بتشتغل على الطاقة المغناطيسية، تنحط حوالين البرغي. فيك تسخن من خلالها 30 ثانية لدقيقة، بيكون حرارة البرغي وصلت ل 600 درجة تقريبا، وصار مثل الجمر. ساعتها بنفكه بكل سهولة. بس انتبه انت عم تعمل هذا الشغل ما ينكسر معك الفلاكس حتى ما تزيد على حالها شغل زيادة. هلا رجعنا بعد ما خلصنا، حطينا السموك ماشين، بعدها موصلة مطرح ما بيركب الاكسجين سنسر نمبر 2 تحت، وما في عنا ولا نقطة دخنة. هلا بس نطلع بالسيارة كمان بنجربها، وفي عنا ديتكتور للسي او بقلب السيارة، فينا نشوف قديش نسبة السي او اللي عم تطلع على السيارة، إذا كان انحلت مشكلتنا أو إذا بعد في شي تنفيذ بمطرح تاني. ديتكتور للسي او صفر، حرارة 23 يوم، طقس حلو عنا اليوم بكندا، ما عاد فيها ريحة السيارة. ديتكتور للسي او صفر. هات لنشوف هيدا إذا الديتكتور شغال أو عم يلعب علينا. خلينا نحطه ورا حد الإشافمون نشوف شو حيعطينا ريدنج. هذا الإشافمون، هذا الديتكتور. وقت ليش لعنا السيارة كان 48. خلينا نشوف بعد دقيقة قديش رح يكون بقلب السيارة. طبعا شغلنا الهواء، عم ينزل، واكيد رح يرجع ليصير صفر. السيارة مثل ما وضحنا بأول فيديو كان المشكل في عندك فويت تهريب هواء، عم يطلع هواء من الإشافمون، عم يطلع من الكلامب اللي بيوصل بين الإكزوست مانيفولد والتوربو.